الراجل ابو سيد يا اختي حاطط نقره من نقر العيل الصغير حماده ابننا، ما تفهميش ليه يوم يختم النجمه بتاعت الصبح ينادي على الولا. حماده يا حماده. ايوه يا بابا. اصحى يا ولد عشان تروح المدرسه. حاضر يا بابا. يا اختي في ايه يا ابو سيد؟ ايه يا بمبا؟ حرام عليك يا اخويا، خلي الواد نايم شويه. لا يصحى بقى، يا دوبك يفطر ويلبس. يعني هو هيفطر ويلبس في قد ايه يا ابو سيد؟ خليك نايم يا ولا. حاضر يا ماما. يا بمبا الساعه بقت 7 والمدرسه بتدخل 8. ده يا اخويا هيقعد سهران طول الليل ويقوم من النجمه كده؟ سهران ايه يا بمبا؟ ده نايم من الساعه 9. قوم يا ولد، يا ولد يا حماده. حاضر يا بابا. خليك نايم يا واد يا حماد. حاضر يا ماما. لكن يا اختي الراجل يعند ويحلف 100 يمين ان الواد حماده يقوم، وانا كمان اعند على عنده واحلف 100 يمين على يمين ان الواد يفضل نايم. طبعا ما هو لازم يسمع كلام امه، امال يا اختي هما بيحطوه ويغربلوه في الغربه ليه ويقولوا له اسمع كلام امك ولا تسمعش كلام ابوك؟ وحياتكم وشويه وشويه وتدب خناقه بينه وبين الراجل ابو سيد، وحماده يقعد يتفرج علينا، والنتيجة يا حبيبتي إن أنا قعدت جمعة بحالها وأنا زعلانة مع أبو سيد ومخصماه، والواد يوميها طبعا ما راحش المدرسة ولا فاتش يختي شوية أيام، ولقيت لك الراجل اللي حاطط نقره من نقر العيل يقول له حمادة. ايوه يا بابا. عملت الواجب يا ولد؟ لسه يا بابا. طب إذا كنت عايز تلعب شوية يبقى أعمل الواجب قبله وبعدين انزل. حاضر يا بابا. طب قولي لي بقى يا حبيبتي، اقعد انا كل يوم والتاني اعمل لي خناقه مع الراجل ابو سيد؟ قلت لا يا بمبا خليكي عاقله، اسكتي لحد ما ينزل، وحياتكم هو نزل من هنا وانا قلت للواد حماده. بقول ايه يا حماده، خلصت يا اخويا الواجب؟ لا يا ماما. طب ما تقوم تلعب شويه يا حبيبي تحت وبعدين تعالى اعمل الواجب. بابا بعدين يزعل مني يا ماما. لا يا حبيب ماما لا، انا مش هقول له انك نزلت الا بعد ما خلصت الواجب بتاعك وعملته. طيب بقى يا ماما. ونزل يا حبيبتي الواد لعب، وطبعا رجع تعبان، وطبعا ما قدرش يعمل الواجب، وابوه جه من بره سأله عملت الواجب يا حمادة؟ حمادة يا ولد. يا بابا. عملت الواجب؟ عمل. شاطر يا حمادة شاطر. انا دلوقتي مبسوط منك خالص. وفضلت يا حبيبتي على كده، كل ابوه ما يقول له على حاجه اقول له على عكسها، عشان يتعود الواد انه يسمع كلامي انا ولا يسمعش كلام ابوه. لكن يا حبيبتي ما فاتش شهر ولا 2 وبقى الواد لا يسمع لا كلام امه ولا يسمع كلام ابوه، وبقى اذا قلت له اي حاجه ما تعجبوش يروح يقول لابوه علشان يخليه يعمل اللي هو عاوزه، وان كان ابوه يقول له على حاجه ما تعجبوش يجي جري عليا عشان اخليه يعمل اللي هو عاوزه، ولا بقيت عارفه اربيه ولا بقى ابوه عارف يربيه. واخر يا اختي ما فاض بيه قلت لابو سيد، وش اخرة ده كله بقى يا ابو سيد؟ اخرة ايه يا بمبا؟ الواد يا ابو سيد ده بقى يسمع كلام حد ولا عاوز يسمع الا كلام نفسه، بقى يهمل في دروسه، شهادته جايه يا اخويا كلها كحك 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 احمر، كل كحك قد كده. الكحك الاحمر ده مش هو السبب فيه، احنا اللي غلطانين يا بمبا. ليه بقى يا ابو سيد؟ علشان لازم نتفق مع بعض وتبقى لنا كلمه واحده قدامه، واذا اختلفنا في حاجه بخصوصه يبقى اختلافنا بينا وبين بعض ولا يكونش قدامه. لازم سياستنا تبقى واحده ولا حدش فينا يكسر كلام التاني. يقوم يتعود يحترم كلامنا ويعمل بيه، وبالشكل ده تتصلح اخلاقه وينتظم في دراسته، والكحك الاحمر يتمنع وينجح ويبقى عال ويطلع راجل ينفع نفسه وينفع بلده يا بمبا. وحياتكم وسمعت شرطه وسمعت كلامه وعملت بيه، والواد حاله اتصلح خالص وتقدم في مدرسته، وبقت شهادته تيجي من المدرسة تشرح القلب العليه، وأتابي يا اختي هو ده اللي فيه صالح العيل. امال يا حبيبتي انا كنت غاوية انه يسمع كلام امه ليه ولا يسمعش كلام ابوه ليه بس يا اخواتي؟ يعني عليا